خصوصا المحطة الخامسة اللي وقع بها الحادث. الآن يعني الإجراءات، هل تمت نقول تشخيص المباشر بإعادة بالتأكيد العمل يعني إن شاء الله؟ بالتأكيد بعد عملية إطفاء الحريق اللي صارت بالخزان والتحقيق في هذا الموقف. الآن عملية إصلاح لكل ما تلف خلال الحريق، وبخطة ووتيرة متسارعة وفق شروط السلامة حتى تكون إعادة المحطة بصورة صحيحة. يعني يكون عمل جاري حاليا نعم لإعادة المحطة. هناك عمل جاري لهذا الموضوع. شكرا جزيلا سيد. شكرا.